السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم وصفه تاع ال crème dessert. Crème dessert. اليكم المقادير. نبدا على بركة الله. عندي لتر حليب، 4 مغارف سكر، 4 مغارف مايزينا، 4 مغارف flan، 4 مغارف كاكاو، وعندي زوج علب flan yaourt chocolat. نبدا على بركة الله. بسم الله. نديرو السكر، نديرو بارد في بارد، نديرو النشا 4 مغارف، نديرو flan 4 مغارف، ونديرو الكاكاو، نديرو غير هادو، نخلطو. الكريمة تاعي تقالت، دروك نديرولها زوج علب يايورت ونزيدو نخلطو الشوكولا، نزيدو نخلطو، نطفو. اني حطيت la crème في les coupes تاوعي، نستفو ال banane، عندي درت له الليل، نستفو ال banane، ونزيدو نغطو، نزيدو نغطو. نغطو باه ما يبانش البانان. نديرو تاني التفاح. ها راه وجد. بالصحة والراحة، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي وشكرا.